السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من البروجي ديالنا اللي هو اللارافيل اي كوميرس. ففي الجزء السابق كنا شفنا كيفاش قدينا هذا الباكيج ديال لارافيل باي بال، وفي هذا الجزء هذا قلنا غادي ندوزو البيمون. فباش ندوزو البيمون اول حاجه خصنا نزيدوها هي غادي نزيدو واحد الكونترولر. هذا الكونترولر هذا هو اللي غادي يكون خاص بالبيمنت، غنقولو بي اش بي ارتيزان ميك كنترولر. هذا الكنترولر هذا غادي نسميوه باي بال بيمنتس كنترولر. غادي نديرو اونطري، من بعد غادي نمشيو لداك الكنترولر اللي تزاد، نسدو هادشي اللي مفتوح فين هو هداك وهذا. من بعد سيدي اول حاجه غادي نديروها هي غادي نريكوبيريو داك الباكيج اللي غادي نخدمو به. غادي نريكوبيريو، حنا قلنا غنخدمو بهاد تشيك اوت اكسبريس اللي نجيو غادي نزيدها هنايا. دابا سيدي شنو غادي نديرو؟ اول حاجه بعدا باش نلاخرو، باش ندوزو للاداء خصنا نكونو مكونيكتين. الا ما كانش مكونيكتي ما يديش الواجبات، حيت غادي نحتاجو السميه ديال اليوزر. فغادي نخدمو بالميدل وير اللي هي الاوت، يعني خصنا حتى نكونو مكونيكتين عاد ندوزو للبيمون. من بعد غادي نزيدو واحد الفانكشن بابليك فانكشن نسميوها هاندل بيمنت، هي اللي غادي تكلف لنا بالبيمنت. هاد الفانكشن هادي فغادي نديرو نفس داكشي اللي كاين هنايا، ما كاينش شي حاجه اللي هي خارقه للعاده. غادي نريكوبيريو هادشي اللي هضرنا عليه قبيلات، نجيبوه هادشي اللي كاين هنا، غنديرو عليه بعض التعديلات. فهنايا اول حاجه غادي نديروها هاد الداتا، هنا داتا ايتمز. الداتا ايتمز غادي نخليوها حنا ارايفيد، حيت حنايا عندنا يعني بزاف د الايتمز اللي كاينين في الباني، فما غاديش يكون عندنا غير ايتم واحد. فخصنا نخدمو بالبوكل باش نعمرو هاد الايتمز هادو. فاول حاجه خصنا نديروها هي خصنا نريكوبيريو داكشي اللي عندنا في الباني. فباش نريكوبيريو غنخدمو فور ايتش، غنقولو فور ايتش، والباني غنريكوبيريوها بكارت دو بوان get content. فهاد الفونكسيون حتى هي كاينه كنريكوبيري بها الكونتنت اللي كاين في الباني، وغنقول as item. من بعد هذاك الايتمز هما اللي هنايا. دابا هاد الايتمز هما هذا بحال دابا هذا اللي دايرو هو هنا، هذا هو الايتم. برودوي الاول، البرودوي الثاني، الثالث، الرابع، هادو هما الايتمز. دابا كل ايتمز خصني نزيدو في هاد الاراي هادي، فغادي نقول اراي بوش فين غادي ندير بوش في داتا ايتمز، يعني في هاد الاراي هادي. شنو غادي نزيد فيها؟ غادي نزيد فيها هاد الايتم هذا، ولكن حنا ما بغيناش داكشي كاع كامل اللي كاين في الايتم، حيت الايتم غادي يكون فيه النيم والبرايس وهادي، وغيكون فيه حتى الاسوسييتد موديل وهادي. فحنا داكشي ما عندنا ما نديرو به، حنا غادي نهزو غير داكشي اللي غيحتاجو باي بال. فباي بال غادي يحتاج النيم، وغادي يحتاج البرايس وغادي يحتاج الديسكريبشن اللي غادي نريكوبيريوها من الايتم ونخدمو بالاسوسييتد موديل associated model باش نريكوبيريو الديسكريبشن. وغادي نحتاجو الكونتيتي اللي هي item quantity. واحد القضيه مهمه هي انه هنايا البرايس غادي يكون بالدرهم، وحنايا فاش غندوزو للباي بال غادي ناديو الواجبات بالدولار. فاحنا هنايا غادي نقسمو البرايس
هذاك الثمن مثلا الا كان الثمن 500 درهم غادي نقسموه على 9، فدابا الدولار راه داير 9 دراهم، وهذا انت غير باش كنحولوه للانتيجر. فإلا كان عندنا هنايا 1152 غادي نقسموها على 9 نتاع الدراهم باش يعطينا البري بالدولار، باش ما يعطيناش 1192 دولار. فهمتيني؟ دابا حنا هادشي هو عمرنا به الايتم هنايا. بالنسبه للانفويس اي دي غادي تكون هي نديرو لها هي الاوت، يعني اليوزر اللي مكونيكتي غنريكوبيريو له الاي دي ديالو. وبالنسبه للديسكريبشن نديرو مثلا غير كوموند مثلا كوموند نديرو كوموند وصافي، كوموند نديرو مع هاد الاي دي هذا وصافي. هنايا الريتيرن يو ار ال غادي نزيدو واحد الروت. بالنسبه للروت غادي نسميوه success بوان payment، هذا فاش يدوز البيمون. والروت الثاني هو ديال الكانسل، هو فاش اليوتيليزاتور مثلا انولي البيمون، كانسل بيمنت. هنا التوتال غيبقى زيرو كما قلنا، وهنا التوتال غيكون هو البرايس فوا الكونتيتي، والتوتال غيعطينا التوتال. وغادي نزيدو الاداء. باش نديرو الاداء غادي نديرو هنايا باي بال موديل، غنديكلاري واحد الفاريابل سميتها باي بال موديل، وغادي نديرو نكريو لوبجي من اكسبريس تشيك اوت اللي ريكوبيريناها الفوق. هادي هي فين، هادي اللي ريكوبيرينا هنايا هي اللي غادي نكريو منها لوبجي. وهنايا غادي نديرو الريسبونس، هادي الريسبونس هي اللي غادي تجينا من عند باي بال. غادي نشوفو نريكوبيريو الريسبونس اللي غتجينا، غنخدمو بهاد الفاريابل هادي، وغادي نقول set express checkout، وغنعطيها data اللي هي هادشي، هاد لي برودوي اللي عطيناها هما اللي كاينين في الداتا. وغادي نزيدو عاوتاني وحدة اخرى عاوتاني، وغادي نقول هنايا الداتا غنعطيها true. فهادشي كامل راه كاين في الدوكيومونطاسيون، انا ما جبت حتى شي حاجه من عندي، كلشي عندهم تما. هنا غنديرو ريتيرن رو دايركت، فماشي ضروري غادي تفهم كلشي، المهم ليسونسيال هو تعرف، المهم ليسونسيال هو تعرف كيفاش تخدم بالباكيج. باي بال لينك، وهنايا شنو غادي يريتورني لنا الا دازت لوبيراسيون بنجاح، غادي يدينا لو لين ديال البيمون. دابا حنا يلاه هنا مني غادي نصيفطولو اول حاجه غادي نريكوبيريو لي برودوي من الباني، وغادي نصيفطوهم الباي بال مع التوتال الا هو قبلهم، حيت الا ما لقاش النيم والبرايس والديسكو والكونتيتي، حيت هادو ضروري ما خص باي بال يلقاهم. الا ما لقاهمش غيعطيك ايرور، فهمتي؟ وإلا لقاهم وكانت الامور دازت مزيانه غادي يديك لو لين ديال البيمون هو هاد باي بال لينك. هاد الريسبونس هادي غادي تكون الراي فيها الاندكس اللي هو باي بال لينك، غيدينا ليلو. دابا غنزيدو فونكسيون وحده اخرى، هادي في حالات ما الى انولا اليوزر البيمنت ما بقاش باغي يخلص. شنو غادي نديرو ريتيرن رو دايركت، غادي نعاودو اليوتيليزاتور غادي نصيفطوه للروت اللي هو كارت اندكس، نعاودو نردوه للباني، وغادي نصيفطو معاه واحد الميساج ديال لينفو، نعلموه نقولو vous avez annulé لو بايمون ولا لوبيراسيون ولا اللي بغيتي تسميها. وغنزيدو عاوتاني فونكسيون وحده اخرى هي ديال انه فاش ينجح البايمون، هي فاش يكون البايمنت ساكسيس. هادي دابا هاد اللي زدنا دابا ديال البايمون انولا،
دابا غادي ندوزو البيمون نجح، بيمون داز، بيمون ساكسيس. هاد البيمون ساكسيس فخلي داك الرو دايركت لتحت، بعدو غادي نرجعو لهم. دابا غادي نتيستيو شنو رجعنا بايبال. الا رجعنا السكسي يعني راه لوبيراسيون دازت، فغادي نقول غادي نريكوبيريو الريسبونس. فدائما غادي نخدمو بهاد الموديول هذا اللي سبق خدمنا به من قبل. غادي نقولو بلاتي هاد البيبال موديول هذا غنجيبوه نحطوه هنايا، نديروه هنايا. وغادي نقولو دابا غادي نريكوبيريو الريسبونس، غنقولو get express هي تشيك اوت ديتيلز يعني لي ديتاي، وغادي نعطيها الريكويست. فاحنا غادي تجينا واحد يعني فاش يدوز البيمون غادي تعطانا واحد التوكن. من بعد مني غادي ندوزو البيمون غنشوفو هاد التوكن. فهاد التوكن غنريكوبيريوها من الريكويست توكن، وضروري ما خصنا هنا نزيدو الريكويست توكن. ما تنساش تريكوبيري داك ريكويست ما تنساش تريكوبيري الريكويست الفوق باليوز. ومن بعد سيدي غادي نقولو غنتيستيو الريسبونس شنو فيها. غنقولو if in array، الا كان عندنا في الارراي الريسبونس هاد الريسبونس اللي جاتنا غتكون فيها array، وهاد الارراي غتكون يكون فيها واحد الاندكس سميتو السيكا. هاد الاندكس هذا السيكا الا كان عندنا فيه ساكسيس يعني لوبيراسيون دازت بنجاح، فهي ساكسيس غادي تكون ماجيسكول ساكسيس هكذا. وإلا كانت فيه ساكسيس with warning، وإلا كانت فيه هاد success with warning يعني الأمور راه دازت بنجاح. فشنو حنا غادي نديرو؟ غادي نخويو لا ماشي غادي نخويو الباني. قبل ما نخويو الباني غادي نكرييو واحد الاوردر. فاحنا راه ديجا عندنا الطابل اللي هي اوردرز، اللي هي هاد الاوردرز هادي، ولا لي كوموند غنزيدو فيها كوموند بانه راه تزادت عندنا واحد الكوموند. تي دابا راه هي فيد ولا راه ديجا زدنا فيها الفيك، خدمنا الفيكر وزدنا فيها معلومات عشوائيه. فغادي نزيدو فيها كوموند. هاد الكوموند هادي اللي دازت غادي نزيدوها هنا. غادي نريكوبيريو الاوردر. ما تنساش دير يوز اب اوردر، وغنقول كرييت. شنو غادي نكرييو؟ غنكرييو واحد الاوردر. فالاوردر عندنا فيه اليوزر اي دي اللي دار الاوردر. غادي نريكوبيريوه من اوت يوزر اي دي. شنو اخرى يكون عندنا؟ غادي يكون عندنا حوايج اخرين. فعندنا يوزر اي دي، عندنا برودكت نيم السميه ديال البرودوي اللي خدا لوتيليزاتور. فهداك البرودوي منين غادي نريكوبيريوه؟ نسيت بعدا راني خصني نخدم فور ايتش بحال كيما درنا هنايا. لا هنايا كيما درنا هنا باش نريكوبيريو لي برودوي من الباني. خصني بعدا نخدم بها، نسيت ما درتهاش. هنايا فور ايتش هنايا. فهنا عاد نزيدو نخدمو بفور ايتش باش عاد نكريو الاوردر. فعندنا برودكت نيم غادي نريكوبيريوه من هنا من ايتم نيم. فايتم نيم صافي. حسيت دابا كيتخلط عليا مع التايتل بعض المرات كندوخ كيحسبني راه التايتل. هنا الكونتيتي فهادشي كامل غادي نعوضوه هنا الكونتيتي ايتم كوانتيتي. وهنايا عندنا البرايس ايتم برايس. وهنايا عندنا توتال ايتم توتال. لا ماشي توتال، ايتم برايس فوا ايتم كوانتيتي.
شنو بقى لنا اخر؟ بقى لنا paid. واش راه خالص؟ غادي نديرو 1 بانه راه تم الاداء بنجاح. صافي، وهذه التالية ما عندنا ما نديرو بها. شنو مال هادي؟ علاش عطانا بالاحمر؟ فصافي، من بعد غادي نخويو الباني، غنقولو كارت دو بوان كلير. فكلير كتفيدي الباني. غادي نخويو الباني وعاد غادي نصيفطو لوتيليزاتور، نصيفطوه هنايا. غادي نديرو له الريدايركت للباني، الباني اللي هو هذا. غادي نكهزو واحد شويه لهنا. غادي نديرو هنا السكسس، ماشي الانفو. غنقولو paiement effectué avec succès. Paiement effectué avec succès. وهنايا ويت صافي، وهنا السكسي، وهنايا غنديرو بوان فيرغول. فهذا مكان ودي الاخوان. فغادي نديرو واحد المراجعة بسيطة ما تكون مع اول حاجه سيدي. كنريكوبيريو هاد لا كلاس اللي غنخدمو بها اكسبريس تشيك اوت. هنايا ما خص لوتيليزاتور يدير البيمون حتى يكون مكونيكتي. هنايا عندنا الهاندل بيمنت. اول حاجه كنديرو هاد الاراي اللي فيها داتا. هاد الاراي داتا كنزيد فيها واحد الاراي اللي هي ايتمز فيد. هاد الاراي ايتمز هي اللي كتاخد لي برودوي اللي كاينين في الباني. باش نريكوبيريهم من الباني كنخدم فور ايتش داك لي برودوي اللي عندي في الباني، وكل برودوي كنجيبو هنا. من بعد كندفعهم الراي بوان بوش، كنحطهم في هاد الايتمز. وانا كنحط غير المعلومات اللي غنحتاج النيم والبرايس والديسكريبشن والكونتيتي. هنايا كيف قلنا غادي نديرو البيمون بالدرهم، فكنقسمو على 9 مادام ان الدولار داير 9 ديال الدراهم. هنايا هاد الانفويس اي دي وهاد الديسكريبشن فهما ضروريين. الا ما درتيهمش غيعطيك ايرور، فكنعطيوهم غير الاي دي ديال اليوتيليزاتور. هنايا هاد الريتيرن يو ار ال هو اليو ار ال فين غيدينا فاش البيمون يدوز. وهنا في حالة ما انولينا البيمون. هنا التوتال كنحسبو البري فوا الكونتيتي ديال البرودوي. من بعد كنعطي لها الداتا توتال. فضروري ما خص هاد الداتا هادي كيما فيها الايتمز خص يكون فيها التوتال، وكنعطيها التوتال. وهنايا نكريو من لوبجي من هاد لا كلاس اللي هي اكسبريس تشيك اوت، وكنعطيها الداتا. ومن بعد الى دازت العمليه كتصيفطنا للاداء. من بعد ما كنأديو الى حنا انولينا راه حنا كنرجعو للكارت الباني وكيتافيشا ميساج ديال بانه راه ولا نديرو هنا فوزافي انولي بانه راه انولينا البيمون. الى البيمون داز بنجاح شنو كندير؟ كنتيستي، كنشوف هاد الريسبونس اللي جاتني. هاد الريسبونس غادي تكون فيها واحد الاندكس، هي عباره على الراي غادي تكون فيها واحد الاندكس سميتو اسيكا. الا كان هاد الاندكس هذا فيه سكسس وفيه اولا السكسس ويد وورنين، الا كان واحد فيهم يعني راه الامور دازت بنجاح، كنريكوبيري عاوتاني داك الايتمز من الباني وكنكري اوردر كنعطيه اليوزر الاي دي والسميه ديال البرودوي والكونتيتي والبري والتوتال. وبيد كندير لها 1 وكنفيدي الباني. من بعد كنصيفط لوتيليزاتور الباني وكنقولو راه البيمون داز افيك سوكسي. فدابا شنو بقالنا نزيدو الاخر، نزيدو لي روت اللي هضرنا عليهم. حيت داك لي روت اللي زدنا ديال كانسل بيمنت وكيسميتو كانسل بيمنت وبيمنت سكسس، فراه مازال ما زدناهمش. واخا درناهم حنا تما راه مازال ما زدناهمش. هاد كارت فين هما هاد الجوج هذا وهذا. هاد سكسس بوان بيمنت وكانسل بوان بيمنت راه مازال ما زدناهمش، خصنا نزيدوهم هنايا. انا غادي نجي وغادي ندير بيمنت راوتس. فعندنا اول روت فهما غيكونوا جيت. فالروت الاول هو هاندل بيمنت. فعندنا فين هنا السميه ديال الكونترولر هي باي بال بيمنتس
payment controller. راه ديجا كاين controller. وهنا غادي نعطيو السمية ديالو. السمية هي اللي حددناها في الكونترولر. شنو سميناها؟ بعدا كاين بلاتي بعدا كاين الاولى هاندل بيمنت غتكون سميتها ميك بيمنت. هادي ديال الاداء، هادي باش غادي نأديو، هادي مازال غادي نزيدو لها لو ليان ديالها اللي غادي يدينا ليها. فغادي نهز الفونكسيون غنزيدها هنايا هاندل بيمنت. هادي ديال الاداء نسميوها ميك بيمنت. والثانيه ديال كانسل بيمنت، تانولا البيمون. غادي نيكزيكوتيو الفونكسيون رقم جوج. فونكسيون رقم جوج هي بيمنت كانسل، غادي نجيبوها وغادي نيكزيكوتيوها هنايا. والسميه اللي سميناه هنايا هي سمحوا لنا طاحوا لنا واحد لي زيكوتور هنايا سميناها كانسل بيمنت. غادي نجيو لهنا نرجعو لهنا غادي نديرو كانسل بيمنت وغادي نزيدو اخر روت اللي هو ديال سكسس بيمنت، يعني البيمنت داز. غادي نقولو هنا بيمنت سكسس ولا سكسس بيمنت اللي بغيتي قلبهم ولا ديرهم هكداك. فغادي نزيدو الفونكسيون payment success فهي اللي غادي تيكزيكوتا. نزيدوها هنايا payment success. وهنايا خص تكون عندو نفس السميه اللي زدنا حنا هنايا. السميه اللي زدنا هنايا فين هي؟ انا بديت كندوخ صافي داخ محمد. هادي هي success payment، هادي كنزيدوها هنايا success point payments. دابا حنايا زدنا لي روت ديالنا. شنو بقى لي دابا؟ بقى لي نزيد غير البوطون ديال البيمون، حيت هنايا راه مازال ما زدناش. خصنا نزيدو هنا تحت الطوطال. وهداك البوطون دو بيمون فاش غادي نكليكي عليه اون فوا نكليكي عليه هو اللي غادي يديني لداك الروت اللي زدنا، الروت ديال ميك بيمنت هو اللي غيدينا ليلو. ومني غيدينا ليلو غادي نيكزيكوتيو الاخر. غادي نيكزيكوتيو داك الفونكسيون اللي هي هاندل الفونكسيون اللي هي هاندل بيمنت. غادي نيكزيكوتيوها. فاش تيكزيكوتا غادي يدوز لنا البيمون هذا ما كان. فغادي نجيو غادي نزيدو هاد البوطون هذا نزيدوه هنايا. فين هنايا؟ ماشي هنايا، نزيدوه في هنا في الاندكس في الباني. فبعدا غادي نجي لهنا. فخصو داك البوطون بعدا ما يتافيشا حتى يكون عندنا بعدا التوتال. غادي نقول اف، غنجي لهنا غادي نقولو اف بعدا حتى يكون عندنا الكارت، يعني التوتال ديال كات صاب توتال حتى يكون بعدا عندنا التوتال اكبر من زيرو. عاد نافيشيو البوطون. فإلا ما كانش عندنا ما نافيشيوش. هنايا غادي نديرو اند اف. وهنايا غادي نزيدو واحد ديف غادي نعطيوها فورم جروب. وداخل هاد ديف فورم جروب غادي نزيدو واحد الاشرف غادي نعطيوه بتا ان برايمري. غادي نعطيوه واحد الام تي مارجين توب غير دو كاع مارجين توب دو ولا تروا. وهنايا فين غيدينا؟ قلنا غيدينا لداك الروت اللي زدنا ديال البيمون، الروت اللي زدنا اللي سميتو ميك بوين بيمنتس. وداخل منه فين هو هذاك؟ داخل منه هنايا غادي نقولو بي هذاك التوتال اللي عندنا. هاد التوتال هذا نجيو لهنا نقولو بي داك التوتال اللي عندنا وغنديرو فيا باي بال. فدابا الا جينا ودرنا اكتواليزي هنايا فندوزو غير البيمون غادي نحبسو باش الجزء الجاي غادي ندوزو للادمين. فإلا جينا دابا درنا هنايا بي فيا باي بال غادي يديني اللوجين. علاش؟ حيت حنا راه ديجا درنا هنايا في الكونترولر قلنا ما يؤدي الواجبات حتى يكون مكونيكتي. فغادي نجيو نتكونيكتا. عندنا هنا
فوالا تكونيكطاو بالحساب ديالنا. فدابا غادي يتعطل، علاش؟ حيت غادي يدينا مباشره للبيمون، فعلى ما يدينا غادي نشرب واحد شويه د الماء. فهو دانا البيمون. دابا هذيك التوكن اللي هضرت لك انا عليها هي، شتي التوكن هي هادي هي التوكن هادي اللي هنايا. هي قلت لك انا فاش غادي تجي هنايا payment success شنو فاش غادي يدينا البيمون غادي اكزيكوتيو التشيك اوت ديتيلز وغادي نعطيوه الريكوست توكن. هاد الميثود هادي غادي اكزيكوتيوها ونعطيوها التوكن. فالتوكن هي هاد التوكن هادي. هي دابا انت 128 دولار 128 دولار. حنا شحال كانت عندنا تمايا؟ شحال كانت عندنا تما في المبلغ؟ شي 1200 وشي حاجه ياك. فنعاودو نرجعو نزيدو شي حاجه اخرى، حيت انا كنت باغي نزيد شي حاجه كنت باغي نزيد بعدا هاد اللوجين كيديني للهوم، خصو ما يدينيش لداك ما يدينيش لسلاش هوم. غادي نجي لهنا نموديفيه. ها هو شتي هادي غادي نجيو لهنا غنحيدوها. هاد الرو دايركتو غادي نديرو رو دايركت سلاش. فباش يدينا فاش نتكونيكطاو يدينا مباشره لاباج داكوي، فما يديناش لهاد سلاش هوم حيت اصلا ما كايناش، فكيعطينا 404 نوت فاوند. فغادي نجي نزيد شي برودوي اخر، مثلا نزيدو هذا، نزيدو جوج في الباني. فعندي 2010 دراهم الى قسمناها على 9 تعطينا شي 200 وشي حاجه. فإلا مشينا للبيمون فنعينو، فهو داز. شي هنايا هي اكسبريس تشيك اوت وفيها التوكن اللي هضرنا عليها. واحد رجلي اللي كتحرقني، كنجلس بزاف كتنوض كتحرقني، كتحرقني بزاف. فهنايا هو عطاني بيمون، غادي نديرو كونتيني وغادي نديرو. فهذا هو التيست فاسيليتر تيست ستور. وها هي كوموند ايدي ديالها هو 11، ولكن ملي شفت هداك المبلغ هنا كاع ما مافيشيش، ما عرفتش علاش ما مافيشيش. هنا نورمالمون خصو يافيشي. فكما قلت لك هاد البيني وبينك باش نكون صريح معاك، حتى هاد الساند بوكس ديال باي بال فيه مشاكل، وربما غير مع هاد الباكيج هذا ربما من بعد نشوف، ربما ندير شي تغيير عليه ونشوف. دابا نشوف. المهم الا درنا دابا فاليدي كونتينيو فخصو يردنا الكارت ديالنا الباني ويقول لنا بان البيمون راه داز. فهو البيمنت سكسيس. شتي هو البيمنت سكسيس، وها البير اي دي ديال البير، ولكن شفتو كاع ما داناش كاع ما درناش هاد الريتورن دايركت. شتي ها هي فين. فما عرفتش علاش، واش غلطت في شي حاجه. بلاتي نشوف داك الكونترولر عندي هنا شنو فيه. كنظن بانني غلطت في شي حاجه. خصو نورمالمون هو البيمون راه داز، ولكن خصو يدير لنا الريدايركت، حيت باش تعرفو داز. الا جينا لهنا الاوردرز غنلقاو الاوردر داز، غنلقاو جوج ديال هما. عندنا غير 10. ما عندي والو المعلم، داز والو. نيشان شي حاجه ماشي هي هاديك هنا ديال الاخوان، شي حاجه ماشي هي هاديك، شي حاجه ماشي هي هاديك. فبلاتي نشوفو هاد الكونترولر شنو عندنا فيه هنايا. فمادام ما افيشاش ربما شي حاجه ما بالي، ما عرفتش. فحتى هاد الباكيج هذا راه كما قلت لك بيني وبينك، راه الباكيج غير سلكو عدي وصافي. الباكيج ديال عدي، كتعرف عدي ولا ما كتعرفوش؟ فالباني مازال عامر، يعني الباني كاع ما تخواش.
واخا نضربو واحد الطليله نشوفو هاد الكونترولر شنو عندنا فيه هنا. نعاودو نريفيزيو نديرو له لا ريفيزيون من الاول. بما رانا نسيت انا شي حاجه. فعندنا الكونستركتور، عندنا الايتمز هما هادو، عندنا الفور ايتش كيف قلنا كنعطيو الايتمز تمايا، وعندنا هنايا كنعطيو النيم والبرايس وكدا كدا شي في كدا كدا شي الكونتيتي. وعندنا هنايا قلنا الانفويس، وعندنا الكوموند، وعندنا الريتيرن هي، وعندنا هذا ريتيرن يوريل الروت. اجي سمينا الروت success.payments success.payments هو اللي فيه هاد payment success.payments. وهذا cancel payment وهذا make payments. داكشي هو هداك. عندنا التوتال سيدي، التوتال هو هذا، وعندنا الداتا توتال هي هاديك. الموديو قلنا بايبال اكسبرس تشيك اوت. هنايا set تشيك اوت داتا، set تشيك اوت برودكتس ولا داتا ترو. وهنايا كنروتورنيو. فغالبا غيكون المشكل غير في هذا ما فيه هضره، هذا هو اللي فيه الهضره. هنا نيو اكسبرس تشيك اوت، هنا الريسبونس بايبال gets express checkout details، وعطينا الريكوست توكن. هنا قلنا الا كان في الارراي ريسبونس اسيكا الا كان فيها فين كاين المشكل. شتي هنا راني ناسي واحد القوس ديال هادي هي، ها فين كاين الاشكال. فهادي راني نسيتها هنا if in array. وبعدا خصني نزيد واحد القضيه، هي خصني نحول هاد الاسيكا هادي نحولها الماجيسكول، حيت هاد السكسيس والسكسيس ويز وورنين فهما ماجيسكول. فهنا فين كاين الايرور str to out، لا شيفت to upper. خصنا نحولوها الماجيسكول باش، حيت الا كانت السكسيس مينيسكول خصها تحول الماجيسكول بحال هادي، فهمتيني. وهنايا هنايا هذا هو فين كاين الايرور، ماشي القوس ماشي هنا. الايرور ماشي في القوس ديال الاخوان، الايرور في هاد الاستار تو ابر. حيت دابا الا جاتني بلا نشرح لك، الا جاتني ساكسيس هكذا، هو دابا يلقاها ساكسيس هكذا، وحنا كنتيستيو عليها ماجيسكول. فاحنا خصنا نحولوها تكون ماجيسكول. باش نحولوها بعد استار تو ابر. حتى هي ملي نخدمو بعد استار تو ابر غادي تولي لنا هكذا. داك ساكسيس اللي كانت مينيسكول غتولي لنا هكذا. هو فاش غيقارنها غيلقاهم بحال فهمتيني. هنا فين كاين الايرور. فاحنا درنا المهم واحد المراجعه خفيفه بسيطه. فغادي نعاودو نديرو واحد ان اوترو تيست. فنعينو على ما يعطينا. فهو داني البايبال. فنعينو على ما يعطينا وصافي. ما عندنا ما نديرو يا ودي الاخوان. صبرون جميل. فغادي نجيو غادي نديرو كونتينيو، وغادي نديرو فاليدي كونتينيو. نشوفو دابا شنو غادي يعطينا. فهو داني الكارت، ها هي بايمون افيكتوي افيك سوكسي، والباني هو فيد. الا جيت هنا وشفت لي كوموند غادي نلقاوهم تزادو هما 11 و 12. هدا فيها 1152 والكونتيتي 2. بايد ها هي تخلصت فيها واحد، وهادي فيها جوج 429 858 وحتى هي بايد. هما 29 12 4 و 17 دقيقة. فدابا راه 4 و 17 دقيقة هاد النهار 29 12. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا. كنظن بانه هادشي اللي كاين في هذا الفرونت اند. دابا بقى لنا الباك اند اللي فيه الباني، اللي فيه ماشي الباني، فيه الادمين. فغادي نشوفوا كيفاش نزيدو ادمين الى جانب اليوزر اللي ديجا كيتكونيكتا مع الادمين.
وغادي نشوفو ايضا كيفاش نزيدو لي برودوي وكيفاش نموديفي سوبريمي. واخا ديجا راه درنا داكشي في البروجي اللي من قبل ديال لابليكاسيون جيستيون دو ريستورون، وغادي نشوفو كيفاش ندير نافيشيو الاوردرز وهادي. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا، نشوفو في الجزء القادم. عجبك هادشي جيم بارطاجي تابونا في لاشين، ايوا وهذا ما كان، ونشوفكم في الجزء القادم.